السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة بالنسبة للدرس الأ تي بي. إذا غادي نكمل الشرح بالنسبة للدرس، وهذا هو الفيديو رقم 2 بالنسبة لهذا الدرس هذا. إذا لا كونسوماسيون دو لا ماتيير أورغانيك إي فلو دينيرجي، هذا هو لو شابيتر نيميرو 1. دونك غادي نكمل لكم الكور، من بعد غادي ندخلوا في واحد لي سيونس ديال بريباراسيون ديال ليكزامان، يعني الكونترول نيميرو 1. Donc, la première vidéo, donc on dirait un rappel. Donc, je vais tout simplement dire que l'objectif, c'est de transformer le glucose. Le glucose, c'est une matière organique. Très bien. Donc, on dirait une transformation du glucose en énergie. Donc, on a deux voies métaboliques. Donc, soit il y a une présence de l'oxygène qui est une voie anaérobie, ou on dit tout simplement la respiration cellulaire. Donc, on a O2. وهاد لا ريسبيراسيون تو سامبلومون هو واحد الفينومين سيلولير، يعني كيوقع في لا سيلول سولون 4 ايتاب، في 4 ديال لي زيتاب، وكيعطيني 130 38 ا تي بي او بيان 36 ا تي بي. دونك عندنا دي دو كا، غنشوفوا علاش عندنا دو كا. الا ما كانش او 2 بيان سور، الا كان عندي ابسونس ديال او 2 شنو كنسميوه؟ دونك كيتسمى فوا انايروبي. دونك ديك الساعه شنو كنديرو فيرمونطاسيون، والفيرمونطاسيون فيها اون سول ايتاب متفقين، وكتعطينا 2 ا تي بي. تري بيان. وعندنا دو تيب دو فيرمونطاسيون، عندنا فيرمونطاسيون لاكتيك كيديرها لوم، يعني كيديرها الانسان، هاد الفيرمونطاسيون لاكتيك، وبالضبط كيديروا لي سيلول ميسكولير، غادي ندرسوها مزيان هاد الفيرمونطاسيون. وعندنا الفيرمونطاسيون الكوليك اللي كيديروها لي سيلول دو لوفور. دونك الفيرمونطاسيون الكوليك كيديروا لي سيلول دو لوفور، خلايا الخميره. الفيرمونطاسيون لاكتيك كيديرها لوم. متفقين؟ غنرجعوا يعني من غادي نسالي الريسبيراسيون، غنبدا بالريسبيراسيون ديال الاولى، من غادي نسالي غادي نرجع نشرح لكم هاد الفيرمونطاسيون. دونك تري بيان. دونك عندنا 4 ايتاب ديال الريسبيراسيون، وعندنا اون سول ايتاب ديال الفيرمونطاسيون. غنشوفوا اول ايتاب. هاد ليتاب اللي غنهضر عليها هي واحد ليتاب اللي هي كومون. ملي كنقول كومون يعني كاينه في الريسبيراسيون وكاينه في الفيرمونطاسيون. دونك نعقل على لا بروميير ايتاب، سي اون ايتاب commune entre la respiration et la fermentation. دابا غندخلوا نتعرفوا على هاد ليطاب. دونك شنو خاصك انت تعرف؟ خاصك تعرف لو نون ديال ليطاب، تسجل معايا هادشي كامل اللي غادي نكتبوه هنا خصو يتسجل، وسورتو لو نون ديال ليطاب، لو ليو فين كتوقع، لو بيلان دو سيت ايتاب، et bien sûr la réaction globale de l'étape 1. Donc cette l'étape 1 s'appelle la glycolyse. Donc c'est quoi la glycolyse? Donc quand le glucose pénètre dans la cellule، من الجلوكوز كيدخل للسيلول شنو غيوقع ليه؟ هذا الجلوكوز بيان سور يوقع ليه واحد بليزيور ترانسفورماسيون، يعني غيبدا يديغرادا، غيبدا يتهرس. علاش؟ حيت فيه لينيرجي. دونك ليتاب 1 سابيل لا غليكوليز. دونك شنو هي لا غليكوليز؟ لا غليكوليز دونك عندنا ليز كتعني تو سامبلومون كتعني ديغراداسيون ديال من؟ دو غلوكوز. dégradation du glucose اللي هو C6H12O6. سي بون. دونك لا غليكوليز كتعني ديغراداسيون ديال من؟ ديال الجلوكوز. دابا شنو هو هاد اليالوبلازم او بيان سيتوزول. دونك الا خدينا لا سيلول، هذه هي لا سيلول، ها هي لا سيلول. بيان سور عندنا شكون؟ هذا كيتسمى لو نويو ممبران سيتوبلازميك، وهذا هو السيتوبلازم. Très bien. Donc, le glucose pénètre dans la cellule, qui est à travers la circulation sanguine. On a retrouvé maintenant C6H12O6. Donc, fin de le glucose دخل للcytoplasme. Donc, شنو هو هذا الcytoplasme؟ Donc, le cytoplasme, les composants du cytoplasme فيه deux phases. Cytoplasme فيه deux phases. فيه اون فاز ليكيد. دونك هذه هي السيلول فيها دو فاز. هنا كاينه واحد لا فاز ليكيد. ملي كنقول لك فاز ليكيد بيان سور شنو غيكون فيها لو، لي سيل مينيرو، لا تي بي، لا دي بي اكسيتيرا. دونك هنا عندنا واحد الفاز ليكيد، وهذيك لا فاز ليكيد رسمها دابا بكولور نوار. هذه هي لا فاز ليكيد مثلا، هذه هي لا فاز ليكيد، هاي فاز ليكيد. متفقين؟ دونك هاد لا فاز ليكيد كنلقاو فيها دي زورغانيت، يعني عندنا فاز ليكيد بلوس دي زورغانيت.
بلوس دي زورغانيت. كنعرفوا لي زورغان بحال الكور بحال البنكريا بحال لو فوا، هاد الاعضاء هادو كيكونوا فيزيبل بلوي نو، كنقدروا نشوفهم بالعين المجرده. مي كنقول لك اورغان تو سامبلومون راه كيكون فيزيبل بلوي نو، كنقدر نشوفو. دابا كنقول لك اورغانيت بيان سور هاد الاورغانيك ما نقدرش نشوفو بعينيا، دونك شنو خصني ندير؟ يعني ما نقدرش نشوفو بالعين المجرده بلوي نو، ميمكنش، كندير الميكروسكوب. متفقين؟ اذا هاد لي زورغانيت اللي عندنا في لا سيلول، عندنا بزاف ديال لي زورغانيت، كل اورغانيت عنده واحد الفونكسيونمون كيديرها. متفقين؟ حنا غادي نتعرفوا على اورغانيت واحد كيسابيل لا ميتوكوندري. عندنا اورغانيت واحد اللي كيتسمى لا ميتوكوندري، هو اللي غادي نتعرفوا عليه، هو هذا لا ميتوكوندري. تري بيان. دونك الجلوكوز من غيدخل للسيتوبلازم غيلقى قدامه جوج ديال الحوايج، يا اما غيلقى لا فاز ليكيد يا اما غيلقى لي زورغانيت. دونك اول ايطاب فين غتوقع في لا فاز ليكيد. اذا ديغراداسيون ديال الجلوكوز se déroule dans la phase liquide du cytoplasme. ديك لا فاز ليكيد شنو كتسمى؟ هي ايالوبلازم او بيان سيتوزول، هي لا فاز ليكيد دو سيتوبلازم. دونك نكتبوها، دونك ايالوبلازم deux points, c'est la phase liquide de cytoplasme ou بين شكون وبين les organites. اذا دوك لي زورغانيت كيسبحوا، يعني كيعوموا كيسبحوا فين؟ فهاد لا فاز ليكيد. دونك لا فاز ليكيد كتسمى باليالوبلازم. اذا ليتاب 1 سابيل لا غليكوليز. علاش سميناها بالغليكوليز؟ حيت عندنا ديغراداسيون دو غلوكوز. تري بيان. فين كتوقع؟ تو سامبلومون elle se déroule au niveau d'hyaloplasme. Et l'hyaloplasme ou bien cytosol, c'est la phase liquide de cytoplasme. Très bien. Donc, حنا خصنا نتعرفوا على البيلون ديال هاد ليطاب ونتعرفوا على الرياكسيون جلوبال ديال الجليكوليز. هادشي اللي خصني نكون عارف، هادشي اللي كاتب لك هاد لي تخوا لين عقل لو نو لو ليو فين كتوقع ليطاب، لو بيلون الحصيله ديال هاد ليطاب، وبيان سور الرياكسيون جلوبال ديال الجليكوليز. وما تنساوش بان هاد ليطاب هادي سي اون ايتاب كومون entre la respiration et la fermentation. يعني كنلقاها في الريسبيراسيون وكنلقاها في الفيرمونطاسيون. دونك دابا غادي نتعرفوا على هاد ليطاب 1 شنو كيوقع فيها. دونك تري بيان. دابا غادي ندخلوا لي زيتاب ديال لا غليكوليز. حنا في الاخر شنو غيهمنا؟ غتهمنا حاجه وحده، هو البيلون ديال الجليكوليز. هاد لي زيتاب اللي غنشرح لك دابا ملي جبنا هاد البيلون ما غيسولوكش عليهم في الوطني، ما كيتحطوش في الوطني، حتى في الفرد ما كيكونوش، ولكن خصنا نديروهم حيت عندكم في البروغرام. متفقين؟ عقل بان هاد لي زيتاب كلهم اللي غادي نديرو دابا لوبجيكتيف منهم هو نعرفوا هاد البيلون هو البلوز امبورطون، اهم حاجه هي البيلون. دونك ركز معايا. دونك شنو قلنا؟ بوندون سيت ايتاب اون نوت لا ديغراداسيون دو غلوكوز. علاش غيوقع الديغراداسيون ديال الجلوكوز؟ حيت الجلوكوز تو سامبلومون فيه لينيرجي، كونتيان دو لينيرجي، يعني خصني ندير ليه ديغراداسيون pour faire sortir de l'énergie باش نخرج منه l'énergie. دونك هذا الجلوكوز هذا اللي هو فيه 6 ديال لي كربون 12 هيدروجين و 6 ديال الاكسجين عنده فورم سيكليك داير بحال هكا. متفقين؟ كما كتشوفوا هاد لي بوين فير 1 2 3 4 5 6 هادو سو سون لي كربون. كنعاود هادشي اللي كنقول دابا غير باش نبسط ليك وتفهم شنو غيوقع، ولكن راه في الاخر اللي كيهمني انا شنو هو البيلون. دونك عندنا 6 ديال لي كربون، هما 6 ديال لي كربون، وما بين كربون وكربون شنو كنلقاو ليزون كوفالونت. عقل بان لي زاتوم باش كيتسوداو لي زاتوم بلي ليزون كوفالونت، وكل ليزون كوفالونت شحال فيها الكترون؟ فيها 2 الكترون. دونك شاك ليزون كوفالونت فيها 2 الكترون. تري بيان، فيها 2 الكترون. اذا هذا الجلوكوز من غيدخل السيلول يقدر يدخل السيلول ويهرب ويخرج. انا خصني نفيكسيه. دونك اول حاجه غنبداو بها هي الفيكساسيون ديال الجلوكوز، حيت يقدر يدخل السيلول ويخرج. بحال دابا ديال السيلول، هاد السيلول هي هادي، ها هو دخل الجلوكوز C6H12O6 يقدر يخرج. يعني شنو خصني ندير ليه؟ اول حاجه خصني ندير ليه هي فيكساسيون، نفيكسيه نثبتو.
دابا كيفاش السيلول كتفيكسي لينا هاد الموليكول هادي. دونك ها انت ركز معايا دونك ها هو الجلوكوز، ها هو C6H12O6. اش كدير السيلول؟ هادشي كامل فين كيوقع في اليالوبلازم. اش كدير السيلول كتخسر ATP. كما كنقولوا انت عندك بروجي الا باغي تربح الفلوس اش خاصك دير؟ كتخرج الفلوس في الاول باش كتدخل الفلوس. ميم شوز السيلول باغا تربح الATP اش كدير؟ كتخسر في الاول الATP، غتخسر الATP باش في الاخر تدخل الATP. متفقين؟ اذا ها انت شوف معايا الجلوكوز في الاول غنفيكسيه بلي فوسفات، غنفيكسيه بجوج لي فوسفات على اليمين وفوسفات على اليسار. هاد الفوسفات وين غيجيني من الATP. اذا الATP شنو غدير؟ الATP ديجا عندي في لا سيلول. ATP شنو غتولي ADP بلس PE بلس انرجي. دونك هاد الفوسفور هذا وهاد الانرجي غيجيو غيتثبتوا ليا هنايا. دونك انا شحال ATP خسرت ATP واحد. اذا الجلوكوز كيتفيكس عليه فوسفات. اذا انا غنرسم هنا، اذا ها هو الجلوكوز غيتفيكس عليه الفوسفات الاول. هذا الرسم غير باش نفسر لك شنو كيوقع هنا. نفس العمليه غنزيدو فوسفور واحد اخر باش كنفيكسيه صافي. غنزيد فوسفور واحد اخر، داك الفوسفور من غيجي من موليكول اخرى ديال الATP. اذا هنا عاوتاني غيجيني فوسفور واحد اخر صافي. اذا الجلوكوز ملي كيتفيكس عليه جوج ديال لي فوسفات كيتغير الشكل ديالو وكيولي كيتسمى فريكتوز بيفوسفات. اذا في هذه المرحله الاولى شو درنا غير فيكساسيون ديال من دو جلوكوز. يعني قبل ما نبدا الديغراداسيون ما نديغرادي بدا خصني نفيكسيه. عقل معايا. اذا بوندون ليتاب 1 غيوقع شنو؟ غيوقع الديغراداسيون ديال الجلوكوز. باش نديغرادي الجلوكوز خصني نبدا ندير ليه فيكساسيون. باش كنفيكسيه لا سيلول كتخسر جوج ديال لي ATP. اذا هنا شنو كيوقع الشباب؟ كيوقع كونسوماسيون ديال جوج ديال لي ATP استهلكنا. اذا بحال عندي ناقص جوج ATP. اذا دابا ها هو الجلوكوز فيكسيناه شنو غيوقع ليه؟ من تفيكسا في لا سيلول ما يقدرش يخرج، غادي نبدا ديغراداسيون. اذا هذا الجلوكوز هذا غيتقسم على جوج. دونك شحال فيهم كربون؟ في 6 ديال لي كربون غيتقسموا بالتساوي. بالتساوي C3P غنقسم لي فوسفور غنقسم لي كربون 3. كاين اللي كيسولني كيقول لي استاذ واش حتى الاكسجين والهيدروجين كيتقسموا؟ اييه حتى الاكسجين كيتقسم، حتى انا غيكون 3 حتى انا غيكونوا 6. غير اللي كيهمني هو الكربون، نبقى نهضروا غير على الكربون صافي. اذا نجيو نقسموا هنايا. عطيني C3 فوسفات غتكون بحال هكا 3 ديال الكربون بوحدهم، ها هما 3 ديال الكربون بوحدهم، وهنا عاوتاني 3 ديال الكربون بوحدهم. اذا ها C3P ها هي C3P ها هي. متفقين؟ اذا شنو بقى لينا هنا؟ بقات لنا ليزون كوفالونت. والليزون كوفالونت شنو فيها لينيرجي ريش اون انرجي. اذا هاد ليزون كوفالونت هادي هي اللي غادا تولي انرجي في الاخر. عقل في كاينه الانرجي كاينه في ليزون كوفالونت. اذا غيجي واحد ترانسبورتور ان موين دو ترانسبور باش غياخذ هاد الانرجي هادي باش تولي ATP. عقل بان هاد ليزون كوفالونت هادي راها سو فورم دو كوا؟ سو فورم دينيرجي. صافي غير ركز معايا مزيان في هاد ليطاب الاولى حيت فيها بزاف ديال لي زانفو. اذا هاد ترانسبورتور شنو سميتو NAD+. الشباب هاد NAD+ غياخذ ليزون كوفالونت. ليزون كوفالونت شحال فيها الكترون؟ فيها 2 الكترون. ديما هاي ليزون كوفالونت فيها 2 الكترون. يعني غادي ياخذ 2 الكترون وباش يوازن لي شارج نيجاتيف شنو غياخذ 2 بروتون. وشنو غيولي NADH+. صافي. اذا فينا هو الاوكس فينا هو الغير، حيت هنا عندنا رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. ملي كيدخلوا لي زيليكترون كتولي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. اذا هذا هو الاوكس، ها هو الاوكس صافي هو اللي حدا لي زيليكترون وهذا هو الغير. دونك شنو غتسمى هذه؟ غتسمى رياكسيون دو ريدكسيون. علاش؟ حيت كنسالي بالغير. شوف الفلاش فين غادي، الفلاش غادي لعند الغير. دونك اوتوماتيكمون رياكسيون دو ريدكسيون.
هاد الرياكسيون شحال مره غتعاود؟ غتعاود دو فوا، غتوقع هنا وغتوقع هنا بشويه علينا. ركز معايا مزيان. الجلوكوز ملي كيدخل لا سيلول شنو كيوقع ليه؟ يبدا يديغرادا، ولكن قبل ما يديغرادا خصني نبدا نفيكسي، خصني نثبتو. شنو كدير لا سيلول؟ لا سيلول كتخسر جوج ديال لي زاتيبي، الاتي بي الاولى والاتي بي الثانيه، والجلوكوز كيوليو عنده جوج ديال لي بي. اذا في هاد ليطاب الاولى ديال الفيكساسيون خسرنا جوج ديال لي زاتيبي. دابا غادي نبداو لي زيتاب ديال ديغراداسيون. اذا ديغراداسيون عندنا 6 ديال لي كربون غنقسموهم على جوج يوليو 3 ديال لي كربون فوسفات، 3 ديال لي كربون فوسفات. متفقين؟ شنو غيوقع؟ ليبيراسيون دينيرجي، غنطلق الانرجي. الانرجي شكون اللي غياخذوها؟ غياخذوها ان ا دي بلس، هذا سي ان ترانسبورتور كاين في لا سيلول، هذا ديال السيلول كاين في اليالوبلازم. هاد الانرجي تو سامبلومون شنو هي 2 الكترون مع 2 بروتون، وكيعطيني ان ا دي اش اش بلس. شحال مره غتوقع؟ غتوقع الاولى غتوقع لهادي وغتوقع عاوتاني لهادي. الرياكسيون غتعاود دو فوا، يعني هذه غتعاود دو فوا. اذا في الاخر شنو غيكونوا عندي؟ غيكونوا عندي جوج ان ا دي اش اش بلس. ها هما جوج ان ا دي اش اش بلس. في كان ايطا؟ في ليطا غيدوي. اذا تو سامبلومون كنديروا الريدكسيون ديال من؟ ديال ان ا دي بلس ان ا دي اش اش بلس. مزيان. اذا ممكن ان الاستاذ في القسم يقول لكم ديزيدروجيناسيون، ديزيدروجيناسيون. اذا شي ديزيدروجيناسيون كما كتشوف هنا عندي الهيدروجين، هاو هيدروجين، بحال هنا عندنا الهيدروجين يعني كاين لاطوم ديال اش. اذا شي ديزيدروجيناسيون تو سامبلومون هو ترانسفير دو كوا؟ ترانسفير ديال شنو؟ ديال لي زاتوم دو اش، ترانسفير دو 2 اش دو ماتيير organique vers شكون؟ ان ترانسبورتور. صافي. اذا لي زاتوم ديال الاش ملي كيبداو يدوزو منين؟ من الماتيير اورغانيك عند الترانسبورتور كنبدا نسميها بديزيدروجيناسيون. انت فين ما تشوف ان ا دي اش اش بلس تصاوبات عندك ديزيدروجيناسيون. اذا نعاود، شنو ديزيدروجيناسيون؟ هي ازاله الهيدروجين، كنبداو نحيدوا الهيدروجين. اذا كما كتشوفوا هنا راه بدينا كنحيدوا الهيدروجين. شحال الهيدروجين حيدنا هنا جوج مع 2 الكترون، وهنا حيدنا جوج. دونك شحال بقاو؟ كانوا 12 وحيدنا 4. شحال بقاو غير 8. عقل في الاخر شحال بقاو من الهيدروجين؟ بقاو 8. مزيان. اذا هنا شنو وقع؟ ها انتم الشباب. اذا من تفرق تو سامبلومون شنو وقع؟ وقع عندنا تشكل ديال ان ا دي اش اش بلس. ها هي ان ا دي اش اش بلس. راه هادشي اللي غنكتب هنا في الاخر راه غير باش نشرح لك شنو كاين هنا. انا اللي كيهمني هو هادشي. صافي. مزيانين. تري بيان. هاد سي 3 كيفيكسي من بعد واحد الفوسفات. هاد الفوسفات ما كيجيش من ا تي بي، فوسفات ليبر كيفيكسي بي بي. هادي هي ليطاب الثانيه. اذا الجلوكوز تفرق على جوج، طلق لينيرجي خداها الان ا دي بلس ولا ان ا دي اش اش بلس. متفقين؟ هما جوج ديال ان ا دي اش اش بلس. وهاد سي 3 الجليسيرالديد فيكسا شنو؟ فيكسا جوج ديال لي فوسفات. اذا اخر ايطاب اذا كما درنا هنا هاد لينيرجي ها هي ما بقاتش، هاد لينيرجي. وشنو ولا عندي؟ ولا عندي سي 3 فوسفات. ها هو سي 3 فوسفات. اذا في ليطاب الاخرى غيدخلوا 4 ديال لي زا دي بي. وشنو غياخذوا؟ 4 ديال الفوسفات الاول والثاني والثالث والرابع، وغياخذوا 4 ديال لي فوسفات، 4 ديال لي بي اي. وشنو غيعطيوني تو سامبلومون؟ غيعطيوني 4 ديال لي زا دي بي. اذا هاد لي فوسفات هادو كلهم غيلصقوا في لي زا دي بي، دونك شحال من ا تي بي صوبنا 4 ديال لي زا تي بي، في الاخر. وشحال كونسومينا في الاول؟ كونسومينا جوج. اذا 4 ناقص جوج شحال بقاو ليا جوج ديال لي زا تي بي. تري بيان. اذا حنا قربنا نساليو. اذا الجلوكوز ملي كيدخل لا سيلول كيتفيكسا. ابخي الفيكساسيون كيديغرادا، كيتقسم على جوج. ملي كيتقسم على جوج شنو كيدير؟ كيطلق لينيرجي. شنو كياخذها؟ ان ا دي بلس وكيولي ان ا دي اش بلس. في الاول كنكونسومي جوج ديال لي زا تي بي، وفي الاخر كنصاوب 4
اذا شحال عندي من اتي بي؟ عندي جوج ديال لي زاتي بي، متفقين؟ اذا هاد الموليكول اللي تصاوبات في الاخر، هاد لي موليكول اللي تصاوبوا في الاخر شنو كيتسماو؟ كيتسماو دي زاسيد بيوريفيك، اسيد بيوريفيك. هاد لاسيد بيوريفيك هذا شحال فيه كربون؟ فيه 3 كربون. دونك ها انت، ها الكربون الاول، الكربون الثاني، الكربون الثالث، فيه 3 كربون. ديما نعقلوا على واحد القضيه الله يرضي عليكم، الاسيد كيسالي بسي واش والالكول كيسالي بو اش. دونك حنا شنو عندنا؟ عندنا اسيد، دونك واش غيسالي بسي واش، ها هو صافي. شحال من اكسجين كان عندي؟ اكسجين كانوا 6 وقسمناهم على جوج، ما وقع عليهم والو الاكسجين، دونك شحال غيوليو؟ 3 هنا و3 هنا. اذا شحال درنا حنا؟ ها واحد ها جوج، غنكمل 3، ها هو الاو كملته. دابا الاش شحال من اش عندي؟ عندي 12 ياك، 12 شحال حيدنا منهم؟ حيدنا منهم 4. شحال بقاو 8. كانوا عندنا 12 حيدنا منهم 4، شحال بقاو 8. دوك 8 قسمهم على جوج، حيت غنقسم داكشي علاش قلنا الجليكوز يتقسم على جوج. شحال غيبقاو؟ 8 مقسومه على 4 هي شحال؟ 8 مقسومه على جوج هي شحال؟ هي 4. شحال من هيدروجين درت؟ 1. شحال خصني نزيد؟ 3. دونك سي اش 3 سي او سي او اش، هي سي اش 3 سي او سي او اش. شنو كيتسمى هذا؟ كيتسمى اسيد بيوريفيك. اذا عقل معايا بانه البيلون هو عندنا جوج ان ا دي اتش اش بلس، جوج ديال لي زا تي بي، جوج ديال لي زاسيد بيوريفيك. اذا الجلوكوز كون لو جلوكوز pénètre dans la cellule se dégrade en 2 molécules d'acide purifique. دونك غادي نكتبوها هنايا، غنكتبوها هنا الخلاصه ديال هذا الشيء. الخلاصه tout simplement بانه pendant cette étape on note la dégradation du glucose en 2 molécules d'acide purifique ياك avec production de quoi? De 2 ATP et 2 NADH+. وما تنساوش بان هادو في ليطا غير الدوي صافي. يعني شنو وقعات ديزيدروجيناسيون، تري ديزيدروجيناسيون. اذا دابا غنديروا الرياكسيون غلوبال. اذا الرياكسيون غلوبال ديال الجليكوليز، هادشي اللي خاصك تكون عارف، كنعاودها، هادشي اللي خاصك تكون عارف باش نخدموا لي زيكزارسيس. اذا حنا باش بدينا بالجلوكوز اللي هو C6H12O6. الجلوكوز شنو ولا في الاخر؟ ولا جوج ديال لي زاسيد بيوريفيك، يعني جوج CH3CO ها هو الجلوكوز تقسم جوج ديال لي زاسيد بيوريفيك. شحال من ا تي بي صاوبنا جوج ديال لي زا تي بي. الا تي بي ملي كيجي؟ الا تي بي كيجي من ا دي بي بلس بي اي. مادام عندي هنا جوج شنو غندير هنا؟ جوج. وشحال صاوبنا جوج ديال ان ا دي اش بلس، والان ا دي اش بلس ملي كيجي من ان ا دي بلس. ومادام عندي هنا 2 حتى هنا غادي ندير 2. دونك هادشي اللي كان بالنسبه ليطاب 1 ديال لا غليكوليز. دونك هادشي ضروري خاصكم تكتبوه، كتب معايا هادشي ضروري، هادشي اللي مكتوب هنا ضروري خاصو يكون مضبوط ومحفوظ، خاصك تحفظو صافي باش نكملوا ان شاء الله لي زيتاب ديالنا وندوزو لي زيكزارسيس. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا الفيديو هذا. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.